السلام عليكم. واليوم رجعت لكم فيديو جديد مع وصفة جديدة، تبولة الملفوف اليخنة. نحتاج كاستين برغل عمقي، معلقة ملح، معلقة بهار، وكاستين مي مغلية. هلا بنحرك البرغل ليتغمر كله بالمي، بنتركه على جنب. هلا باقت بقدونس نفرمها ناعم. عندي ملفوفة صغيرة، رح اخد نص الملفوف وافرمه ناعم. طبعا انا بعمل احيانا خس بداله، هلا ما عندي خس، عملت بالملفوف، بتطلع طيبة كتير. هلا بنفرم لها بصل اخضر، نفرمه الناعم، وبندورة تقريبا شي 5 حبايات بندورة ناعم بشكل ناعم. وبنحط البرغل المنقوع فوقها، وبناخد شي تقريبا كاسة شاي زيت وكاسة شاي دبس رمان وليمونة. بنفرم الليمونة. هلا بنخلط الخضار مع البرغل، وصحتين وهنا على قلبكم. أطيب تبولة بالملفوف. واللي عجبه الفيديو يحط لايك للفيديو، والما مشترك يشترك بالقناة. بشوفكم فيديوهات جديدة.